حوار في البنك. حوار في البنك. You can find all the vocabulary for this حوار under Quizlet website. I have account, it's free. Practice on the vocab before you start listening to this حوار. If there is any new vocab, I will provide you with the meanings. Let's get started. حوار رقم 1. فتح حساب في البنك. مرحبا. أهلا، كيف أساعدك؟ أريد أن أفتح حساب في البنك. ما نوع الحساب؟ حساب توفير. يجب أن تودع 50 ديناراً في البداية لفتح الحساب. حسناً، أريد أن أبدأ الحساب ب300 دينار. ممتاز، هيا نبدأ. لو سمحت، أريد البطاقة الشخصية. تفضل، هذه هي بطاقتي الشخصية. شكرا. انتظر 5 دقائق. مبروك، هذه هي بطاقة الصراف الآلي، وهذا هو رقم حسابك. شكرا لك. عفوا، مع السلامة. حوار رقم 2. إيداع أموال. مرحبا. أهلا. متى يفتح البنك؟ يفتح البنك في الساعة 9 صباحا. كيف يمكن أن أساعدك؟ أريد إيداع بعض النقود. ما الاسم لو سمحت؟ اسمي إبراهيم، وهذا هو رقم حسابي. تفضل. شكرا. كم المبلغ؟ 500 دينار. حسنا، تفضل المبلغ. أرجو إيداعه في حساب التوفير. هذا هو الوصل. وقع هنا لو سمحت. شكرا. عفوا. أتمنى لك يوما سعيدا. مع السلامة.